وين انت الجالية السودانية؟ الجالية السودانية في بنغازي بالضبط. وعندها سكر وضغط. وين يا استاذ يحيى؟ وين يا استاذ عادل؟ يعني وين انتوا في الحالة دي؟ الناس وين السودانيين القلوبهم حار. انا في الشارع زي ده. كويس، امها مريضه. الجالية السودانية دي اقسم بالله الزولات مشيت للجاليه دقيت لهم انا تليفون، ولا مرة الجالية السودانية ما قد رموني برا، قال لي ما في دخول. اي مرة جات بدخلوها هناك، لو ما انهم مصلحة بدخلوها هناك. انا ليه بالعيال ديل؟ الكلام ده لكم انتوا يا جماعة. مشيت للسفاره والجاليه السودانية اقسم بالله في بنغازي. ساعدوني انا ابقى خوش. تتامر في قالوا ما عندهم قروش. وين انتوا في الحالة دي؟ حاجاتهم قروش. طيب دي ما صح، ما صح. عمل شنو؟ عملي الله، عملي في نفسي ثاني شنو؟ انا ما جيتك. انتوا وين في الحالة دي يا الجالية السودانية؟ خلاص عملي في الله. تمام. الاخوان قالوا يا جماعة انا كنت في بنغازي، كنت قعدت اكثر من 3 مرات. كانت شغالة اكثر من انا افقد امي ثاني، افقد شنو؟ اكثر من 3 مرات. امها مريضه، جات ماتت قدامي زي ده.